السلام عليكم. محاولة اغتيال عبد الكريم قاسم الفاشلة. تولى عبد الكريم قاسم رئاسة الوزراء، وأصبح قائدا للقوات المسلحة العراقية، وأصبح الرجل الأول في العراق، وأطلق عليه أبو الفقراء. أيوة، صح، أبو الفقراء. وكأن الفقراء لابد أن يكون أبيهم متخذ يده بالدماء. وأقام عدة مشروعات لجذب الانتباه بجانب بعض الخطب الحنجورية، وسموا أنفسهم هو وعبد السلام عارف ومن شجعهم على اغتيال الملك بالضباط الأحرار، على غرار الضباط الأحرار في مصر. ولم يدوم شهر العسل بين عبد الكريم قاسم وزميله في الاغتيال والانقلاب كثيرا، وبحكم أنه أعلى رتبة من عبد السلام عارف، وقام بعزل عبد السلام عارف ووضعه في السجن لينفرد وحيدا بالعراق. عبد الكريم كان ضد أي قرارات من قرارات عبد الناصر، وهو ضد أي اتحادات يقوم بها عبد الناصر زي اتحاد مصر وسوريا وخلافه. واتجه عبد الكريم إلى الشيوعيين وانخرط معهم، مما أغضب قادة الجيش في العراق، وأغضب أيضا أعضاء حزب البعث العراقي الذي أصدر الأوامر باغتيال عبد الكريم قاسم. وكان من ضمن المشاركين في الاغتيال صدام حسين، والمنوط به إطلاق النار على عبد الكريم هو ومجموعته. وبالفعل في 7 أكتوبر 1959 أطلق صدام حسين من مدفعه الرشاش المخبأ أسفل معطفه، وفتح النار على سيارة عبد الكريم قاسم، ولكن قبل الوقت المقرر للاغتيال. وتمكن حراس قاسم من مواجهة الموقف وقتل سائق السيارة وقتل أحد الأفراد المعاونين لصدام، وأصيب صدام إصابة خفيفة في ساقه. تمكن فريق الاغتيالات الفاشل بقيادة صدام من الفرار والهروب إلى أحد مخابئ الحزب في العاصمة بغداد. تم مداهمة هذا المخبأ، ولكن صدام كان استطاع الهرب إلى سوريا ومنها إلى مصر مع 500 شاب من أعضاء حزب البعث السوري الذين أرسلتهم الحكومة السورية إلى مصر بهدف استكمال تعليمهم. صعود نجم صدام. أصدرت المحكمة في بغداد حكما بالإعدام على صدام نتيجة لقيامه بمحاولة اغتيال عبد الكريم قاسم هو وباقي فريق الاغتيال الفاشل. ونتيجة لذلك صعد نجم صدام في حزب البعث، وأصبح مسؤولا عن الطلاب المنتمين للحزب في مصر والمتحدث عنهم أيضا. ظهر ميشيل عفلق عميد حزب البعث السوري على ساحة الأحداث، واهتم اهتماما شديدا بصدام الشاب لنشاطه المميز، وقام بترقيته في مناصب داخل الحزب، أن جعل عضويته عضوية كاملة داخل الحزب. لقاء صدام وجمال عبد الناصر. عام 1961 كان يتردد على نادي الجزيرة الأرستقراطي صدام حسين، حاله كحال اللاجئين السياسيين العرب في تلك الفترة في مصر. وكان له لقاء مع عبد الناصر الذي قدم له بعض النصائح في العمل السياسي القومي قبل أن يقوم بطرده من مصر بعد أن ضاق ذرعا بتصرفات صدام المجنونة. الاغتيال الحقيقي لعبد الكريم قاسم. رفضت العديد من وحدات الجيش دعم البعثيين في محاولتهم للانقلاب على عبد الكريم قاسم، فقام أحمد حسن البكر بالهجوم على عبد الكريم قاسم في مقر إقامته داخل وزارة الدفاع، واستمر القتال طوال يومين، ونجم عنه سقوط مئات من القتلى والجرحى في وسط بغداد. اضطر عبد الكريم قاسم إلى الاستسلام، ورفض قادة الانقلاب السماح له بمحاكمة عادلة، وهكذا ردت إليه، وتمت محاكمته داخل إحدى الاستوديوهات على الهواء مباشرة. ممكن أعرف أنا مقبوض عليا ليه؟ أنت مقبوض عليك لأنك قاتل قذر ورئيس خاين، سلمت العراق للشيوعيين. أنت الذي سوف تحاكمني؟ أين القضاة؟ الذين سوف يحاكموك قادمين الآن بعد قليل لتأخذ جزاءك يا قاتل. أين القضاة؟ أين المحامين الذين سوف يدافعون عني؟ من هو القاضي الذي سوف يحكم على عبد الكريم قاسم؟ أنا لم أرتكب خطأ لكي تحكموا علي، تقبضوا علي أنا. وجريمة القتل بتاعت الملك نسيتها؟
أنا حررت العراق من الاستعمار وأصبحت العراق بلدا حر. قتلت ملك العراق الذي أقسمنا له بالولاء وهو بدون سلاح، وتقول حررت العراق؟ تقتل النساء والأطفال والخدم وهم بملابس نومهم، وتقول حررت العراق؟ لعنة الله عليك. الحقد والكراهية دي كلها بداخلك يا بكر، الحقد والغل بداخلك أنت، ولابد أن تشرب من نفس الكأس، وأمام كل شعب العراق سوف ينفذ الحكم. وفي لحظة وأمام الكاميرا وعلى الهواء مباشرة أطلق النار على عبد الكريم قاسم في رأسه، كما سبق وأطلق هو النار على رأس الملك فيصل الثاني. كل هذه الأحداث دارت وصدام في مصر، الذي سرعان ما ترك مصر بدون تكملة تعليمه في الجامعة، وسافر إلى بغداد ليلحق وينال جزء من التورتة، وخاصة بعد التأكد من موت عبد الكريم قاسم. وأصبح عبد السلام عارف القاتل الثاني بعد عبد الكريم هو رئيس للجمهورية. وكافأ أحمد حسن البكر على تعاونه في إسقاط عبد الكريم قاسم، وعينه رئيسا للوزراء. ووجد صدام نفسه مهمشا وسط هذه الأحداث، ولكن سرعان ما تدارك ذلك وأعاد تقديم نفسه للبكر. وأظهر صدام كفاءة في محاربة الشيوعيين، وكان له دور بارز يحسب له. وأصبح صدام يعمل في الاستخبارات للحزب البعثي. قام عبد السلام عارف بالتوفيق بين أجنحة الحزب، سواء الحزب المدني أو الحزب العسكري. وخرج أحمد حسن البكر من السلطة، وبدأ نجم صدام مرة ثانية في الصعود. وكانت البداية عام 1964 عندما أسند إليه تأسيس الجهاز الأمني للحزب البعثي، الذي أطلق عليه فيما بعد اسم حنين. تسارعت الأحداث، وسقطت طائرة الرئيس عبد السلام عارف وهو في طريقه إلى بغداد بعد قيامه بافتتاح عدة مشروعات. ولأن الطائرة غير مجهزة للطيران ليلا قد اصطدمت وسقطت، وعثروا عليها في الصباح في 9 صباحا محطمة، وموت كل من فيها. وهكذا مات عبد السلام عارف القاتل الثاني للملك فيصل ملك العراق، وحل محل عبد السلام عارف أخيه عبد الرحمن عارف. كان صدام يحلم ليل نهار بالاستيلاء على السلطة، وبالفعل في عام 1968 كان صدام في عمر 31 عاما عندما تم إجبار عبد الرحمن عارف إلى التنازل عن السلطة وخروجه إلى لندن ليلحق بزوجته التي كانت تعالج هناك. وأصبح البكر رئيسا للعراق، وصدام نائب رئيس مجلس قيادة الثورة.